الخوت، السلام عليكم. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم غادي بلاتي هاي عاوتاني. المهم الدراري نقيطو بينا شوية. المهم اليوم غندير لكم vlog ان شاء الله من فنلندا. غادي من فنلندا عبورا من السويد والمانيا، وغنوريكم هاد ال partie ات هادو. دابا حنايا في روفانيمي شادين ال train، غندخلو للحدود السويدية اللي الحدود ديالها عادي جدا، غير شاطئ وصافي، ماشي شي حاجة قادرة كتقطعها توصل للسويد. المهم الخوت بقاو معايا باش تشوفوا les étapes كاملين ان شاء الله. باغي نمشيو حتى للسبليون، هذه الوجهة ديالنا ان شاء الله. ولكن غندوزو بشي مراحل اللي شوية كتلعب على النفسية، بحال غندوزو من السويد للدنمارك، شوية قاصحين في ال sécurité ديالهم. ان شاء الله ما غيكون حتى شي حاجة وغادي يدوز كلشي بخير. والدنمارك حتى هي اللي مقصحه اللعب شوية، والمانيا حتى هي اللي بدات كتزير مع العرب شوية، خصوصا المغاربة. المهم بقاو معنا اخوتي باش تشوفوا les étapes كاملين. اوروبا تنادي. دابا كنت باغي الناس حتى كيقول لي راسي ديرو، قلت له حتى غنديرو غنخبيه عندي في التليفون حتى نقاد الامور ديالي ان شاء الله. غنخلوه لكم هذا الفيديو هذا باش تعيشوا معنا اللحظة. دابا حنايا في روفانيمي، غنشدو ال train للسويد، غندخلو على الحدود، غنشوفو واش normal ولا لا. ولكن كيما كيعاودو ليا كيدخلو عادي جدا، كيشدو ال train وكيمشيو بيس. المهم دابا حنا راه شادين ال train اخوتي، بقاو معايا باش تشوفو les étapes كاملين ان شاء الله. هذا طريق كازا، ناس تخيل معايا بنادم ناس. العالم انا باقي ما نعستش من البارح اخوتي، وحنا غادي شادين ال train. المهم الخوت دابا غادي نتكا شوية، ما نعستش من البارح وكذا. حنا غادي في الطريق. انا مشيت نعس اخوتي، شوف عيني كي دايرين تاع. كيف ما كتشوفوا دابا هنايا كنقلبوا الخريطة وكنديروا اتجاه لستوكهولم. دابا حنا قربنا هنا لاوميا، من بعد اوميا ان شاء الله غادي نتجهوا مباشرة لستوكهولم. غتبقاو معنا باش تشوفوا les étapes كاملين ان شاء الله. بقات لينا شي ساعة و 48 دقيقة، عاد تابعنا طوال النيت هنا ستوكهولم. ان شاء الله غتجي السر يا ربي. كيف ما شفتو معنا الخوت، حنا قربنا لهاد ال village اللي سميتو لوليو. من لوليو غادي نقطعو ان شاء الله لستوكهولم العاصمة ديال السويد. جالس هنا بحال فهمتي، بحال انسان محترم، بلا passeport بلا والو، غاديين باغي نزور اوروبا. والله حتى المغاربة السلاويين مفروحين. سمحوا لي على الاشارة ما نقدرش نديرو حيت شوية قضية كيفاش كيقولوا ليها، والله حتى مشات ليا الهضرة بالله. راه باقي بلا نعاس يومين وانا ما ناعش، راه بالسيف اخوتي. القضية فيها شوية الحساسية، يعني يشوفوك ضارب اشارة غادي يشوفوك بحال كدر البوليس غيجيو غيورقوك، فهمتيني، يقولك منين انت وكدا ونصدقوا. عند داكشي علاش لبسنا اليوم classe la classe تا danger باش نبانو شوية انيقين وكدا وهادي، ونوصلو بخير وعلى خير ونفرحو الوالدة. تحياتي لك منهم. وقفنا وفاق. ال centre d'appel. انا هاز ال train فوق ظهري، انت غادي راكبين حنا ثلاثة الدراري تاعنا. المهم الخوت حنا دابا وصلنا للسويد. هادي مدينة سميتها اوميا. دابا غنشدو نشدو الباص، نشدو ال train اللي غادي مع 1:30. يلاه 12 دابا، يلاه 12:15. هذا هو ال train اللي غنشدو، راه هو ستوكهولم 1:38. مدينة الصراحة نقية وزوينة. السويد اخويا، السويد عندي محطة ديال ال train ديالو. بقاو معايا خوتي باش تشوفوا، غاديين بلا باسبورات بلا وراق بلا والو، جاي من فنلندا ضاربين على السويد، وان شاء الله المانيا الى كتاب، من المانيا للصبليون، والصبليون نطلع عليكم من المغرب ان شاء الله يا رب. هانتوما خوتي الوالد كاين هنايا الخبز وكذا والسونات، الخبز البيض. عرفتي فين هادي؟ هادي راه في السويد اخوتي، السويد. طارق مكيقصيش، مسخوط كلا بيتزا بوحدو. احنا خوتي دابايا في السويدن. شوفوا الطواليطات كي دايرين، احنا اللي كنعمروه الماء في قرعة كوكا. شنو نقع داكشي غزال. هادي هي طواليط المحطة، ركزوا عليها، الطواليط ديال المحطة بحال الطواليط ديالنا في المغرب ديال المحطات، ماشي كتدخل كتلقى رويحة غزالة ديال المسك طبيعية 100%. عرفتي اخوكم باقي بلا ناس يومين دابايا، وباقا لينا يا اخي شي نهار ديال الطريق ولا شي يومين ما عرفناش. المهم نتمناو الخير. هانتوما الطواليط كي داير داكشي ناضي عندهم اخي بالروجو. الحطة قبيلة البوليس جاو حتى لحدانا، كنا جالسين en face مع الطواليط، كنا جالسين en face مع الطواليط، البوليس هما يجيو هازين داك التريسينتي وجايين مقصدين. كنقول اش هاد الشيء هذا، وترعدت والله الا دخلات بالله. واحد شوية عاد كيبان لك واحد فيهم كيحل الطواليط، صافي حل الطواليط، درنا راسنا مسوقينش، حنا راه خلعه واصله لينا لهنا. المهم الخوت هاد ال vlog هذا يكون عاوتاني عالم شوية، احسن حرقه غادي تكون ان شاء الله يا رب تسمح ليا. المهم ديوش عليا، راني بلا نعاس بلا والو، كنحس براسي مصماك. تحياتي للسلاويين. هانتوما راه العيد ديال كريسماس قرب ديال راس العام. بكامة محطوطين، داكشي اللي كنا كنشوفو في يوتيوب شحال هادي هو حدانا. المهم الخوت دابا حنا راه خرجنا لهنايا كنتسناو محطة قريب ال train يجي. واحد البرد اخوتي كي داير ولا طنطا العيون والعيون، ها هو العيون كيهضر. تحياتي للناس العيون. واش الخوت كلشي مزيان؟ ما تفارقناش انا وياك يا اخي، من روسيا من المغرب وحنا جايين. عاد الدري هذا من العيون من المغرب هو جاي معايا، ضربنا من المغرب لروسيا ومن روسيا لفنلندا، ودابا من فنلندا راه غاديين للسويد. دابا حنا في السويد حاليا، ومن السويد غنمشيو للدنمارك ولا المانيا direct. احنا خوتي طلعنا دابا ال train، غادي نركبو من ما عرفت سميتها كاع هاديك البلاصة. المهم غادي دابا حنايا لستوكهولم العاصمة ديال السويد. خليكم مع الفيديو ونرجع للناس. خدامش عندهم حتى المايك. والله الناس ما بغا يديني. شوفوا شوفوا كي ناعس. واخد راحتي. لازم ناقصني حتى شي خالد العيون وها كيحط راسو وكيمشي تيتيز ضروري. إلا نفرش بحال هكا الكرسي الكرسي مبغاش يديني السيفار داخل. تا هو كيحط راسو كينعس. شو حصلني تا هو نمشي نكمل عاوتاني تطلع. هانتوما اخوتي جينا ناخدو قهوة والبيمو هذا، كنتفاجئو بلي كتقول لينا راه فابور. هادشي كامل كتشوفوه هنا راه فابور. كنجربو الزيتونات كاملين، هادو كافي واتاي هادو بيمو راه ما غندوز غندي واحد اخر عاوتاني. بعد اخوتي حنا دابا وصلنا لستوكهولم. ناضية الصراحة ستوكهولم اخوتي. الدراري علقوا عليا بلا فرطة حيت غادي مفرقين هنايا. This is Stockholm. تيتي اخوتي تيتي. ودابا غادي نشوف ال ticket ديال الطيارة ديال الباص ديال الكازا. كلشي سهل. هانتوما اخوتي ستوكهولم عاصمة السويد. شكون اللي كان كيتوقع انني غنوصل حتى لهنايا؟ الدراري معنا الخوت. هايا خذوا souvenir اخي. كما كتشوفوا معايا اخوتي حنايا دابا في ستوكهولم. في ستوكهولم baby. شوية الدعوة شوية، الناس واخدين ال trottinettes ديالهم كدا الاتواش. المهم داكشي ناضي كناضي اخوتي. ستوكهولم غتبقى ذكرى في التاريخ هادي. المهم احنا اخوتي ولينا مقورين، غادي نشوفو FlixBus. جو ناضي اخي، جو خرافي الصراحة. مال؟ صافي. This is more FlixBus. هو هذا اللي كنقلبو عليه في فيه لألمانيا. المهم الخوت دابا قطعنا من ال site وما بقاش لنا فلوس في CH Bank، واضطرينا نمشيو عند اضطرينا نمشيو عند داك اللي كيقطع كيعطيك ticket normal، ماشي بحال بقى تبقى لك في التليفون. قال لك عطيني المعلومات ديالك، ما عندناش passeport الشريف وسالتين في هاد البلاد، وحنا نديرو ليه ضربات درنا ليه ضربات الصح. قلنا ليه حنا نجيبو la carte ومشينا ما عاودناش جينا. المهم دابا حنا غادي للطواليط وكذا. نتوما القضية ناضيه هنايا عشيري. هي دارن دارن دارن. وجينا دابا قال لك بغينا ندخلو للطواليط، ها هي الطواليط. قالت لك عطيني la carte وكذا هادي، كنسمع ديك la carte كندوخ، قلت لها la carte نعطيها siège. خوت طرا لنا واحد المشكل، ما منو مشكل، قطعنا في FlixBus باش نمشيو من هنايا حتى ودي خلينا صاحبي غنربحو بعدا يوتيوب. المهم قطعنا ب1000 درهم، وحنا راجعين بحوايجنا. قال لك ما يمكنش دوزو الا ما كانش عندكم passeport، حنا vrai ما عندناش passeport، عطينا la carte nationale ما بغاش، الغالب الله. دابا راه انا واصله للعظم، دابا نمشيو نشوفو ال train ان شاء الله تيسير الله. طالع لينا الدم كنصورو vlog. المهم الخوت احلى تحنسيره انا وخالد. والله خوتي الا تحنسرنا قسما بالله هنايا تحنسيره ديال الكلاب. تحنسيره في السويد. وصلت بينا 0 درهم في السويد وما عندنا منين نجيبو الفلوس، ومشات لينا 1000 درهم في الطوبيس في ال car. قال لي خاصنا passeport كذا، كان عندنا passeport بلا فيزا راكم دزنا كتوري غير السميات. فو يا اخي لا فلا والله لا فلا والله. المهم الخوت راه بمشقة الانفس باش قطعنا واحد ال ticket اخوتي. الحمد لله. ها هو خالد معايا، راه طريق كازاوي راه مشى، الله يسهل عليه من هنا الفيديو هذا، الله يسر ليه الامور ان شاء الله، ونتمنوا حتى حنا يتيسر لينا. تخيلوا معايا دابا بقات لينا 100 اورو، 1000 درهم، 100 اورو ما ساويه والو. انا وخالد و 100 اورو الاولى قطعنا بها، بقات لنا دابا 100 اورو، وغنشوفوا ال trajet كي غتخرج. راه غنمشيو من هنا لمالمو، مالمو ان شاء الله العاصمة ديال الدنمارك، تما نضربوا المواقن، تما غنضربوا المواقن على المكان ان شاء الله، على المكان. يا اخي من ستوكهولم تبقى ذكرى. تحياتي الرجال. المهم الخوت دابا حنا رجينا باش نشدو ال train، ما عندنا passeport لا والو، جايين مزاحمين مع عباد الله، ونتمناو الدوزه التجربة تكون زوينة ونوصلوا لبلاصتنا. هو جاي ال train، ها هو ال train جاي. المهم الخوت حنا دابا ركبنا ال train، هادي طريق طويلة، الفلوس خسرناهم، ولكن واخا هذاك ما كنيأسوش. تويكس والله الا ان شاء الله غنجيبوها، شي عقل عليها اخي خالد مزيان ان شاء الله، ان شاء الله غنجيبوها، الا ما جبناهاش غنجيبوها في دارنا الحمد لله. المهم الخوت دابا حنايا قطعنا ال ticket، قطعنا ال ticket من هنايا لألمانيا، من مالمو لألمانيا. ان شاء الله مكرهناش تيسر، واخا كيقول كطلبوا الجواز passeport وكذا، حنا ما عندناش هاد، ولكن واخا كذا كنديرو في يد الله وغنشوفو واش غتصدق ولا لا. المهم خاص تكون حربي معاهم في هاد الوقيته. نتمناو يغمضوا عينهم علينا وما يجيوش عندنا يسولونا. نشوف التيتيز هنايا، التيتيز غادي الزين عندهم اخويا. السويد يا السويد. حنا جالسين دابا هنا، راهم البوليس غاديين مرة مرة كيدوزو حدانا، عاطين البقشيش ديالنا ما مسوقينش ليهم، ما عندنا لا باسبورات لا والو، المهم دايرينها في يد الله. كنتسناو دابا ال train ديالنا ان شاء الله. هذا السويد اخوتي، السويد ما كاينش الثلج. انت شتي وصابة محطة ديال ال train، خارجين نضربو دويرة هنايا normal، عشان لا ورقة لا جوج. بقى الفيديو ذكرى. هو 1173 1 B كوبنهاغن ان شاء الله. هاد الساعة هادي جالسين حدانا كنصور ليهم vlog زمان كنت عارفو الحسين غير train ماشي هادي في افريقيا السويدية. انتم اخوتي المغرب، الوالو المغرب راه هو هالسيف، راه هو دبيب، راه هو هالسيف غادي يدفع. هادشي في السويدن، في ستوكهولم، مالمو مشيت لستوكهولم. حتى الدرية المغرب باش ما تقولش اخي كينساوكم. هما الدريات ديال المغرب. المهم اخوتي حنا دابا ركبنا في ال train من مالمو لكوبنهاغن للدنمارك. شو عينيا كحمرين. نتمناو غتنجح لنا الخطة اخوتي، يكون vlog ناجح بحال ديال روسيا، من روسيا لفنلندا. دعيو معايا خوت. هبطنا في محطة غلط. In 900 meters, كنصور دابا راه عندنا واحد 3 كيلومتر نجريو باش نرجعو المحطة قبل ما يمشيو عندنا ال train. voilà بلا the sidewalk. لقينا هاد السيد هذا الطوبيس. In 100 meters, take a left onto the sidewalk. كنا قلنا شحال ديال الخاوة. سبحان الله ربي كبير يا اخي. المهم اخي مشى علينا ال train، تحنسرنا اكبر تحنسيره في العالم. انتم اخوتي هادشي كلشي سكران اليوم السبت يا اخي، كلشي سكران. تفرجوا. حياة الليلية في الدنمارك. الدنمارك ضرب لي على التراب كتبارك. شتو يا شكون مهور يا صاحبي. المهم الخوت قطعنا ال ticket بزز، وباقيين دابا النهار الثالث هذا بلا نعاس بلا والو. اش غنقول لكم اخوت، والله الا معفول. مشى علينا ال train البارح، خسرنا فلوس، روينا في الكوزينة وحق الله. ها هي الدنمارك اخوت، باش كنشوفها في يوتيوب وكنشوفو كيفاش كيطلبوا لي اللجوء وكيفاش كيديروا. ها هي اخوتي الدنمارك معفول عاقه يا اخي، كنخسرو هنايا باش ندوزو اخي من هاد القناة. والله اخوتي الا عانينا اليوم والبارح، دابا النهار الثالث هذا بلا نعاس. حنايا هنايا في كوبنهاغن الدنمارك، بلا ورقة بلا جوج بلا passeport بلا حتى لعبه. هذا هو الطابلو، الخوت، اخبار سيئه واخبار جيده. المهم قطعنا ال train بعد عناء طويل في ليل مصبب بالشتاء والبرد. المهم قطعنا ال ticket وباقيين بلا ناس. النهار الثالث هذا في يدخل علينا. واخبار سيئه عاوتاني هي الكابل خسر ليا التليفون، يقدر يديشارجا في اي لحظه، ما نلقى باش نشارجيه. المهم هذا هو المشكل الكبير، نشقاو على شي chargeur بالرجول. جالسة حدايا واحد السيدة غزالة. Det er så smukt. Må du kan se, det er Thomas. Fra da jeg var sammen med الخوت كيف ما كتشوفو هنايا جالسة التيتيز عطينا chargeur الله يعمر هذا غزالة. kuglepensblæk. Har du ikke set den? المهم راه قتلنا الناس وحق الله الا تقهرنا. Bag broen. Lige over på den anden side af broen. Det kan jeg ikke huske, men det er sådan et lille sted, hvor der er en hoppeborg og alt muligt. Og kæmpe græsplæne. Lige ud. وما الخوت حنا بقاتلنا نص ساعة لألمانيا بلا ورقة بلا حتى شي لعبة. غادي نقولها لكم اصحابكم ما كنضحك والله اخوتي، ما عندي شي ورقة ولا شي حاجة. كاين direct لألمانيا وكاين الناس غيستقبلونا الله يرحم لهم الوالدين من هذا المنبر. كنتمنى ال vlog هذا يلقى الحق ديالو في يوتيوب ويتنشر بزاف. واحد الفرحة راه ما يمكنش، واخا تعذبنا وباقيين دابا بلا نعاس، باقيين بلا نعاس. راه نحط راسي مشيت وباقي كنصور لكم vlog و câble تقطع ليا عرفتي واحد. ولكن هاد ال vlog الساعة ندير عليه نهضر بحال هكذا وندوم. تحياتي لخالد. خالد الله يهديك اخويا، راه شوف الصراحة هذا غادي نهضروا ديك الساعة، ما دابا راه طافيين والله. الساعة نهضروا معلومات ناضيه. دابا بنادم راه مشتت. هانتوما اخوتي راه غاديين خارجين من الدنمارك. Men jeg fik så hård musik op i den anden ende. ربي كبير الله، ربي كبير. Julebal i næste land, eller hvad? اخوتي باش نزيدكم واحد النويطه، انا راه ما كنشجعش على الحريق باش تكونوا متفاهمين. انا جاي داير هاد المسؤولية وكنتحملها لراسي، يعني ما كنشجعش بنادم شنو يدير وشنو يدير. انا غير كنوثق لكم هاد البلانات اللي كندير، كنخليهم souvenir فهمتي، باش مرة نتفكرهم ونرجع نتفرج فيهم كدا، وباش نحرك شوية القناة ديالي وكدا. راكم عارفين اخوتي راه بنادم كيطلب المعاش ديالو ويدبر على راسو، هادشي اللي بغينا. وما كرهناش نتشهروا حتى حنا من يوتيوب وبقى ندخلوا الفلوس والله، وهادشي اللي عطا الله. الحياة هي هادي، الله يسهلها للجميع. المهم بقاو معنا باش تشوفوا كلشي ان شاء الله. وهنا في الخريطة كيف ما كتشوفوا قربنا لفلينسبورغ، اول مدينة على المانيا. معكم السائق ديال ال train وحسان وحسان ناس المانيا هما خوت. دابا حنا هبطنا من ال train وكنعرفتي شحال من بوليسي كاين والغراق يا اخي. هبطنا ودرنا ديك الثقة ديال النفس وخارجين بحال هكذا ودايرين نضيضراتها وكنشوف فيهم خارج normal، ما هضروش معانا. خالد دابا راه مخلوع انا نفس ال plan. دابا ما عرفنا واش غنبقاو هنايا في ال train ولا غنمشيو نغيروها. من الاحسن نغيروها، غنشوفو ال plan كي داير. هادي المانيا اخوتي، الله الجو زوين. الله الا جو ناضي. كل دولة عندها الحق ديالها. هادي هي المحطة اخوتي اللي غندخلو منها. يا ربي يعني طارت لينا شي كاع نار وصافي. حدود. This is part of Almania and Denmark. داخلين عليها صاحبي. This is Germany. إن شاء الله غنجيبوها بوليسنا. نتوما راكم تما خوتي. الحمد لله داز كلشي مزيان. فتنا الحدود، هما الحدود صافي كنا زعما في التران، يعني داكشي غادي على قدم وساق. الحمد لله والشكر لله. هانتوما خوتي. هادي هي المنطقة الحدودية، هادي هي المنطقة الحدودية من هنايا، وهادي هي ألمانيا. غاديين في الترانات، عواصر، الماكلة كاينة الفوق، ال train شي حاجة مهيبة، جالسين بقينا في first class ديال راسنا حماق. هانتوما خوتي كاين تا واحد حنايا. خالد بالصحة والراحة. الله يعطيني، الله يعطيني الحمد لله ويزيدني ان شاء الله خير. خوتي خواتاتي حنايا في سميت هاد البلاصة هامبورغ، هامبورغ في المانيا. المهم غنخليو النهاية تكون هنايا، نهاية جد سعيدة واخا دازت علينا، باقي ما نعسناش. نهار الثالث هذا غنمشيو غنضربوها بواحد النعسه يا خوتي، واحد التدويشه الناس راكم تما. خليكم عاد اللقطة هذه. المانيا بلاد هتلر.